بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في هذا اللقاء المبارك أتكلم صورا من محاسن الإسلام، الدين الإسلامي. فالدين الإسلامي كله محاسن ومصالح، فهو دين اليسر والسماحة، ودين السهولة، ودين العدالة والمساواة، ودين الألفة والمحبة والإخاء، ودين العلم والعمل، دين يهدي للتي هي أقوم، دين الكمال والشمول، ودين الوفاء والصدق والأمانة، دين العزة والقوة والمنعة، دين أساسه التوحيد وروحه الإخلاص وشعاره التسامح والإخاء. فهو دين الفطرة والصلاة، ويدعو إلى الفضائل وينهى عن الرذائل، يدعو إلى العدل وينهى عن الظلم، يدعو إلى الكرم وينهى عن البخل، يدعو إلى محاسن الأخلاق وينهى عن مساوئها، يدعو إلى العفة وينهى عن الفاحشة، يدعو إلى الصدق وينهى عن الكذب، يدعو إلى صلة الأرحام وينهى عن قطيعتها. فهو دين ارتضاه الله لنا. يقول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فهو دين لا يقبله الله من أحد غيره. يقول الله عز وجل: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وبلونكيا يروق بابدو تنكيست وانتي وليهمنو وايه تولما دين إسلاماتي. دين إسلاما كن أكما كته مالفا وفكيسا أكاك أبو أكسم مالت أكا نما يامو مال الرت أساس نساء مو هندين إساء مالك كته ولندب ناجتشا. دين الإسلام هند إساء مصالح، كل نساء مصالح، والنساء كيس جرو هند إساء محاسنة تولين أكسم اللي مصالح. ديني أغرتي لافناتي، ديني سماحاتي، ديني أموتو سهولات يسرين. أغرتي الدين أغرتي يسرون ولا يشاد الدين أحد إلا غلبه، كما رسول ربي صلى الله عليه وسلم جران دين يسري، دين لا فعلا نمني هنجب السنجر إسا هنجفة ماله نفو جران. دين العدالة والمساواة، ديني أغرتي عدليتي، دين أغرتي والقطماتي، دين إسا كيستي قد في تكالين بيكا فولا لين قباتا فلابالين توكوتي كونغا قبامي كون أولين قبام بلشا في أغرتي بلفما لين توكو جاچا دين كان كيستي والقطماتو جردي والقطماتي، دين أغرتي جالالاتي، دين أغرتي والبوهرتيتي، دين أبوليوماتي، دين أغرتي بيكمساتي كان دلغاتي، دين أغرتي وان خيري تاتتي نمك أجيلشو كرا يوكان خصلا إسين خيري تاتتي كان نمك أجيلشو جاچا. ديني كمالاتي، دين أغرتي شمولاتي، يرو هندا زبنا هندا برا هندا فو كان تولو جاچا كان ججيرمني قانون نسا إن ججيرم برانا تولي برا كاني إن تولو هندابو برا هندافو إن تولا أكا قانون ود إيرا برا بران هن ججيرمو يرو هندان يرو ران هن ججيرمو واني أغرتي نلالمون أمو harka namaatiin osoo hin taane kaayaa rabbii kennaati. Diin wadii agartee rabbii kennatu kaayee kanaafuu jijjiiramuu hin danda'u jecha. Naam, diin alwafaa wasidqi, diin agartee guutuuti, kan agartee dhugaati, ka amaanaati, ka izzaati, ka quwwaati, ka agartee man'aati, waan hin taane agartee ufitti hin dhiisu. Waman taane waa yayyartuu hunda agartee diin islaamaa keessatti hin argan hin jirtu. Waan agartee aqliin nagaha qabdu irraa dhoorgite akkasuma diin islaamaa keessatti illee dhoorgamaadha. Wanni diin islaamaa keessatti dhoorgames aqlii nagaha qabdu biratti illee dhoorgamaadha, jibbamaadha. Naam, asaasin isaa hundeen isaa wanni inni irratti dhaabbate tawhiida. Diinun asaasuhu tawhiid, hundeen isaa tawhiida. Utubaan isaa kan inni irra dhaabbate tawhiida. Ruuhin isaa ammoo ikhlaasa, ibaada rabbii fallanyeessuudha. Kana mallattoon isaa ammoo attasaamuhu wal ikhaa, walii agartee irra taruu wal obbolummaa haqa agartee walii eeguu isa kana jedha. فهو دين الفطرة
إني أجرتي دين فطراتي كربين إرتنا مأومة دين أجرتي صلاحاتي وان جارتنا ما ياما وان ببدو وييرتو هندرانا مروا عدلتنا ما ياما حق عدلقتنا ما ياما ظلم الرا نما مير الراي نما الأورجا يدعو إلى الكرم أرجمتنا ما ياما وينهى عن البخل دون الرا وكان مو هركا غرتي لبتورا نما الأورجا يدعو إلى محاسن الأخلاق حالة جارتنا ما ياما وان ببدو أمو أخلاق ببدو الراي نما الأورجا يدعو إلى لفتي أفتي ست نما ياما فاحشة يكون حرام الددا كيسبو الرا نما الأورجا يدعو إلى الصدق لغا دبتت نما ياما أكسم اللي وان كجيب الرا نما الأوا يدعو إلى صلة الأرحام جرى رحمة صفوت نما ياما ورحمة أمو في كوكتو الرا يكون أمو إسي أموتو صفوت أبو الرا تي أجرتي نما الأورجا إسي صفوت أبو الرا نما الأورجا إسي صفوتي نما ياما دين أجرتي ربي نوف جالته كجر سورة مائدة كيست اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا دين ربي نجرتي نوفله نوجالته كربين دين كان إسنيف جالته اليوم أكملت لكم هر إسنيف جوتجرا دين كيسن واليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي نعمة كي أجرتي سنرتك أنا نسل إسنيف جوتجرا ورضيت لكم الإسلام دينا دين أجرتي كان إسني جالته جده دين كن دين أنبياء هنداتي ديني أنبياء هند ربنا أجرتي ركاية قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى إلى آخر الآية كنين هندي ساتو دين أجرتي أنبياء كنين هندرت ربين بوسه أكس جرا كانت أمن نجرا جرا ربنا أجرتي قرآن كيسة دبته دين أنبياء هندات دين أجرتي ربين دين برا أديان برا ربين همو هنكبر ليس مليكا نما دين برا كرا قرأتي دين قرأتي إرده من ربنا سرّان كيبلو أكو قرآن كيسة تجرو ومن يبتغي غير الإسلام دينا نمنا قرتي أمنتي برا إسلام هنتهين أمنتي إسلامات على أمنتي برا برباده فلا يقبل منه إسرّاهن كيبلمو وهو في الآخرة من الخاسرين إني آخرتي ورّا هونغو ترايتها حاجة كناف وبليون كينا وانا قرتي اسلامون ما كان كيسا جرو محاسن نساء لكاني اندمو وانا قرتي دعايم نساء كيسا تجرو كيسا كيسا ربنا قرتي كاهي كاكا صلاة كاكا صومنا كاكا حجي كاكا زكاة اس كيسا ترقما مراتب نساء سديه اسلامون ما ايمانا احسانا akkuma gartee bakkee hundattuu namni hunduu kitaabban gara garaa keessattuu qara'u kanaaf mahasinni islaamummaadha waan agartee lakkaanii dhumaatii miti yeroo gabaabduu sana keessatti kanaaf wanti inni agartee karaa godhe wanni inni lubbuu eeguudhaaf akkasuma martee aqlii namaa eeguudhaaf maala duniyaa eeguudhaaf nasaba agartee eeguudhaaf حدود الدادة كان كراغوري كون اللي محاسنة دين إسلام الرأيي ربنا قرتي ور دين كان واني إسابيكي قدري إسابيكي صدركا إسابيكي قبتي إرت جراتي إرت دوئي إرت كافو مربين نمرايوها تاسسو إن شاء الله يرو هاساكي يسمرتي قبابسا هذا يرو برا لقاء براتي والجنت وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته